حاولت انه ملي طالعت على وثائق شفت بانه كاين العديد من الشكايات اللي تقدمت بطبيعة بهم الحال أكثر من ضد هاد 15 الناس شكاية. حول يعني انهم تراماو لك على البلاد وكيمشيو يسرحوا في البلاد. بالنسبة لهاد الشكايات، فدائما كانوا كيجيو يتعداو علينا. الام ديال هاد الشخص هذا كانت واحد النهار جات بدات كتهرس لينا في الدار، يعني وكانت شكاية مرفوقه بفيديو بكل شيء، ودزنا للمحكمه. من موراها كانوا عاوتاني مشاو كيسرحوا في هاد الارض هادي اللي هي كانت ديال ماما، ودابا انا شريتها من عند ماما في الحياة ديالها، ولات ديالي بالاسم ديالي. كانت حكمت لنا المحكمة في الابتدائيه، وكان الحكم الصالح ديالنا. من موراها ما عجبهمش الحكم، نفس الشيء كان كيجي يتعدى علينا نفس الاشياء، لانه هذا السيد هذا الام ديالو كتعتبره بحال شي قوة خارقه، لانه هو انسان يعني كيبيع المخدرات، كيدير بزاف ديال الاشياء، والناس كتخاف منه لانه ديما هاز تم في معاه المنطقة. بطبيعة الحال. ممكن انكم تسولوا وتعرفوا، راه مشهور تبارك الله بهاد الصفات. بالنسبة لاخر مرة كانت الشكاية ديالي تقريبا دابا شي اسبوع، باش انا كان كيسرح ليا في الارض ديالي اللي هي الملك ديالي. مشيت عنده، صورته، درت فيديو باش حتى شي واحد ما غيقدر يشهد ليا، حيت كلشي الناس انا يعني كنحترم حاولتي الناس. توثقي ذاك الاعتداء. وثقت هذاك الاعتداء. شبع فيا معيور، شبعت فيه سبان. المهم تبادلنا السب والقذف، صافي انا مشيت، بدا كيضرب فيا بالحجر في الطوموبيل ديالي.